والله من فترة تقريبا ثلث ساعة فراغي. هون أحياء مدنية، لا جيش حر ولا ما أدراك، كلها منازل يعني، أولاد وصبي، ختيار وعجوز. هلا شوي الشباب سامعوا هون، لا حتى لا في مغرات ولا في شيء، كلها أطفال وعائلات يعني. بسم الله. هو الختيار أبو علي، أبو علي وابنه هو أبو علي على المستشفى. من شوي الشباب سامعوا كمان. نعم. حسبنا الله ونعم الوكيل. جنب جامع النور. طلع بعين نفسه. طيران فوق. هاي لا مغرات ولا شيء، كلها أطفال وأحياء يعني. الله. يلا يلا ماشيين بالستر والسلام. أيوة.